مسافرة أسبوع على تركيا. يلا نوريكم شو راح اخذ معايا. الجو مش يتبدل عليا، قلت لازم ناخذ الدواء. هزيت les produits اللي نستحقهم، نعرف روحي باش نستعملهم. هزيت des échantillons نتاع skin care و format صغيرة باش ما ياخذوليش برشا espace في ال trousse. ندمت، قلت يا ليتي ما هزيتهم معايا، على خاطر لقيتهم في تركيا رخاص، ما همش غاليين. كنت نجم نهز حتى شيء ونشري من غادي كل شيء. باش ما حبيتش نهز برشا، هزيت الاكثريه. les bonnets شريتهم بالذمه البورصه، خاطر البورصة قالوا لي توا فيها الثلج. هزيت كشكول واحد classe، ال collant هذايا دافي، قلت لازم نهزو، كبوت، جياب، ومازالوا les accessoires. voilà، انا outfit confit، مرتاح على الاخر. donc نستنى وقت يجي الوقت باش نمشي نشوف مع c'est bon. وصلت للمطار، تمنيت كان روحت لتونس، ان شاء الله على قريب. ريت قهوة وقعدت نتفقد في ال passeport ي وفي البي متاعي وفي فلوسي حتى لين جي الوقت وجات الطيارة. طلعت، قلت مش نمشي نرقد شوية، راسي وجعني. فجابوا لنا فطور الصباح فيه معجون، زبدة، ماء، yaourt، coffee، tranche صغيرة متاع خبز، وجابوا لنا كيف ال pâté ومعاه les épinards. ما نجمش ناكل برشا في الطياره، حاشاكم نحس روحي مش ندوخ، ماذا بيا نشرب كان الماء. نحيت صباطي، يه سقا يرتاحوا، مش نرقد شويه. غمضت عيني، دوبا ما حليتها نلقى روحي هبطت في اسطنبول. الوقت 4 سوايع من الرياض لاسطنبول. c'est bon، توا وصلت، حطيت bagage ي واني توا في جري البحث على ماما. فينك يا ماما؟ راني استحشتك وراني ضايعه. صراحة كبير، مش normal مطار اسطنبول. هبطت reel كامل كيفاش لقيت مع ماما على الانستغرام والتيك توك. وتو وصلنا لل hôtel، ال vue ياسر محلاها. انا مشيت مع agence كيف كيف، تلقاوني تقيتها على الانستغرام. ماما جابت لي فاليز كلها اشياء تونس مش نرجع بيهم للسعوديه. بدلنا، انا عطيتها فاليز السعودية وعطتني فاليز تونس، حتى من الخبز جابتهولي. عملنا دوره بحذا الاوتيل اللي كنا فيها، خاطر تعبانين ماناش باش نجمو نسهروا وندوروا. كلينا juste سان سيباستيان كويس تاي. كان تحبوا نوريكم النهار الثاني كيفاش تعدالي في تركيا، حطوا لي في commentaire، وتلقاو كل شيء زاد موجود في story انستغرام. bisous.